رحبوا معي أجمل ترحيب بالرائع والجميل حبيب زيد السومري. الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أنا جدا فرحان أستاذ حامد بهاي، أعتبره إنجاز للمكتبة الأدبية الكربلائية، أنه كربلاء اليوم بها شاعر مهم، بها كاتب مهم، بها مطرب، بها موسيقي، بها رسام، فهاي من دواعي الفخر والسرور. الله يوفقك وإن شاء الله تستمر بهذا الطريق. أنا حقيقة ما محاضر. خاتم تقول اجا وقت العشق، اجا وقت العشق يسمر تحضر لي، انزع مستحاك ويلا سولف لي، ابوسك من مكاني فرح الشيطان، اخلي ما يلحق ذنوب يحسب لي. اجا وقت العشق يسمر تحضر لي، انزع مستحاك ويلا سولف لي، ابوسك من مكاني فرح الشيطان، اخلي ما يلحق ذنوب يحسب لي. الحب لا حرام ولا عيب يكون، والله ادرى بهذني وراح يغفر لي، خلي ياخذنا يوم الطيش انا وياك ونخلص عمرنا نصوم ونصلي. شكرا.